إخوان مرحبا الناس اللي كيقراو في ليستيا كروز اوفر تكنيسيان باتيمون كونديكتور طرافو أي واحد كيقرا في اليوستي ولا البي تي اس عنده فورماسيون تكنيسيان ولا تكنيسيان سبيسياليزي ولا تكنيسيان سيبيريور جيني سيفيل أو كروز اوفر أو باتيمون أو هيدروليك أو انفراستركتور. غادي نبداو واحد لي فورماسيون على اليوتيوب، وغادي نبدا بأول حاجة بلا كلاسيفيكاسيون دي ماتيريال. الكور يقد يكون شوية افونسي على الناس اللي يلاه بداو بروميير اني ديالهم، مي غادي يحتاجو يقدروا يرجعوا ليه من بعد، ولا كان عندهم شي اقتراح عجباتهم الطريقه ديالي فاش كنعطي الكور ممكن يحطوا لي اي كور بغاو في كومونتير وانا غادي نديرو. بون لا كلاسيفيكاسيون دي ماتيريو، اول حاجه اللي كنقصد بهم هنايا بلي ماتيريو هما لي ماتيريو اللي نقدو نقولو تقريبا دوريجين ناتوريل، لي سول لي غرافيي. ما كنهضرش على البيطون، ما كنهضرش على البريك، ما كنهضرش على لي بوتريل لي وردي، على لي زيليمون بري فابريكي ولا لي زيليمون اللي جايين من اللوزين. انا كنهضر مثلا على لي كارير. يعني هاد الكور هذا بالضبط يقد يقيس الناس اللي خدامين في لي كارير او خدامين في لي لابوراتوار او خدامين في دي شونشي، وتحت اليد ديالهم مثلا المساله ديال لا ريسبسيون دي ماتيريو ولا لو شوا دي ماتيريو، نقولوا مثلا ديال طرافو روتيير ولا ديال شي حاجه بحال هكا. بون بالنسبه لهاد الكور هذا غادي نشوفوا فيه دو غرون تيتر. لو بروميي تيتر هي لا كلاسيفيكاسيون دي سول سولون لا جي تي ار. وكاين جي تي ار هو راه كاين ماروكان هو سميتو نيت جي ام تي ار، هو كيخدمو في ليدونتيفيكاسيون ديال لي سول وديال لي رومبلي وش باز. بون هو غادي نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون نورماليزي اللي كاينه ديال لي سول، وثاني حاجه غادي نشوفوا شكون هما لي زيسي د لابوراتوار اللي كيعاونوا باش نديروا لو شوا ولا الكلاسمون ديال واحد الماتيريال. بون لي بارامتر كيف ما كتشوفوا كاينين 3 بارامتر هما اللي كيتشافوا في لابوراتوار، ما يمكنش يتشافوا عليه. بون ندوزو لاباج تاني. عندنا في جي تي ار كاين 3 غروند فامي ديال لي ماتيريال. الاولى هي لي سول. هادي لي سول فيها 4 فامي، هي ا بي سي دي. غادي نشوفو كيفاش كان ايدونتيفيو واش هاد لو سول راه ا ولا واش بي ولا واش سي ولا واش دي. وثاني حاجه عندنا لي ماتيريال غوشو، هما كاملين كاينه في ان فامي اللي هي ار، ولكن راه كاينين لي سو تيتر. مي ما كنظنش غنقدو نهتمو بلي غوش بزاف هاد لو كور هذا، غير في لوكا ديال لي غراف نون تريتي ولا لي غراف تريتي، مثلا جي 9 1 060 ولا جي 92 060 حتى هي ولا 040 ولا جي ام بي ولا جي ا ولا اي حاجه. ثاني حاجه عندنا لي سول اورغانيك و برودوي اندستريال دو كلاس اف. لي سول اورغانيك هما لي سول ديال اي ارض فلاحيه، هما لي تير فيجيتال واش كيدار ديكاباج. داكوغ هما مقبولينش في باش يكونوا في لي ماتيريو ديال رومبلي، لانه لو سول اورغانيك جو بونس غير كيديباسي 3% ديال لي ماتيريال فيه كيولي اورغانيك، فكيولي حتى هو اورغانيك. ولي سو برودوي اندستريال، لي سو برودوي اندستريال نقدروا نعطيكم كاين بزاف ديال الامثله، ولكن نقدر نقول لكم باختصار مثلا لي ديشي اندستريال tu vois بحال هكا. دونك هادو هما لي سول، وحنا غادي نهتمو كيف ما قلت لكم بهذه اللي غنخدمو فيها بزاف هي ا بي سي دي، وثاني حاجه غادي نهتمو شويه بار. بون شنو عندنا هادوك لي كات سول ا بي سي دي، هما ديجا السميات ديالهم. كاين عندنا لي سول فان، عندنا لي سول في بي لي سول سابلو ايغرافلو افيك فان. سي لا ديفينيسيون ديالها هي لي سول كومبورتمون دي فان اي دي غروز اليمون، يعني واحد لو سول اللي هو ميكس شويه من بي وشويه من ا. داكوغ وهاد لو سول دي هو واحد لو سول اللي انسونسيبل، فهمتيني، لا علاقه بهادو. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديالهم باش اوتر فوا غادي تشوفوهم، وغادي نشوفو في التالي ديال الكور ان شاء الله الطابلو باش كنديفينيو واش هاد الوصول من هذا ولا من هذا. نجيو للحاجه الثانيه، كيفاش كنوصلوا لهاد لي فامي، او كيفاش الناس كيعرفوا ان هذا ا او هذا بي او هذا سي او هذا دي. دونك عندنا 3 بارامتر باش كنيدونتيفيو ان سول. هاد لي 3 بارامتر هادو كاملين كيداروا الاد ديال لي زيسي د لابوراتوار. tu vois يعني انت كتختار الماتيريو مثلا ديالك، كتمشي للكارير
كتاخد الماتيريو وانت عندك مثلا في السي بي اس على كلاس، ياك نقولوا هذاك الماتيريو او داك الكارير مازال قديم، ما فهمتي ما كاينش مولاه، كان دار في واحد لا بيريود ولا وعندكم واحد الشونتي اللي هو طرافو بوتيير بيست اي او كيلكو سوا داك الشانطي، وعندك لو شوا ديال تختار هاد لي ماتيريو هادو. فملي قلبتي في لا ريجيون حيت صعيب باش تجيب ديما تلقى حداك لي كارير، يقد واحد خدام في مدينة كبيرة كازا طنجة وهادي التليفون واحد يحضر لك اي فواياج اي كونتيتي ديال لي زاغريغا، ولكن كاينين دوطخ شونتي اللي كيكونوا في دي ميليو اللي ما فيهم والو الله يحفظ والشوانطي راه عارفين علاش كنهضر. فكيكون عندك لو شوا هي تقلب على كارير قديم، هي دير واحد الكارير تما في الشونتي هذا الا كنتي نتايا خدام في شونتي وتحتك هاد لا ريسبونسابيلتي. فشنو كتحتاج؟ فانت واخا كتلقى الماتيريو، ها انت لقيتي الماتيريو ولا لقيتي لا زون اللي انت غدير فيها ليكستراكسيون ديال التوفنا ديالك، فخاصك تجيب لي بارامتر او اش غادي نسميوهم الماتيريو دوموندي في السي بي اس، خاصك تلقاه لو ميم. واش تجيبو لهم يا غتشري من كارير بعيد برابور واش ماتيريو ديجا كيتستعمل ديجا كيتشرى، يا خاصك تجيب لابورطوار اللي يدير لك الايدونتيفيكاسيون ديال داك لوصول ويدير لك الكلاسيفيكاسيون ديالو ومن بعد تعرف تخدم به. دونك شنو هما لي بارامتر؟ كاينين 3 بارامتر. البارامتر الاول هو هذا لي بارامتر دو ناتور دون لي كارactéristiques سون لا غرانولاريتي و l'argilosité. هاد بارامتر د ناتور سكيفي كيفاش غادي نشرحوها، هي لا ناتور بروبر ديال الماتيريو مثلا كيف ما اكستراكتيه وخرجتيه مثلا هذيك هي لا ناتور ديالو، او كيف ما لقيتيه في كارير فهذيك هي لا ناتور ديالو. الوغ كو خصك تعرف فيها جوج ديال الحوايج. الحاجه الاولى هي لا غرانولاريتي. شنو هي لا غرانولاريتي؟ لا غرانولاريتي هي كدير لي ديمونسيونمون كاع ديال داك لي كومبوزون ديال داك الماتيريو. زيتي منه واحد المتر كوب او واحد نص متر كوب مثلا كوم ايشونتيون، فاش كتديهم فهما كياخدو داك ليشونتيون او داك البريليفمون وكيشوفوا لا غرانولاريتي ديالو اليد دان استيل اللي غادي نشوفوه من بعد. مي لو بوت ديالها هي تعطيك لي طاي لي ديمونسيونمون ديال لي كومبوزون ديال داك الماتيريو، الميل والماكس لا فورشي. والارجيلوزيتي هي كتعطيك شحال لا فراكسيون ديال لارجيل في داك الماتيريو، كيف ما كنقولوا بالدرجه شحال ديال الغيس فيه. والغيس راه فيه الزوين وفيه الخايب. كاين الماتيريو اللي خاصو يكون مغيس يكون فيه لارجيل طالع يكون فيه لارجيلوزيتي طالعه، وكاين الماتيريو اللي غتحتاج فيه لا غرانولاريتي طالعه. فهاد لي دو بارامتر هما د ناتور، مي غنقول لكم واحد الحاجه كيتغيروا ومن بعد غادي نشرحوا كيفاش كيتغيروا. غنجيو دوزيام فاكتور او deuxième paramètre pour comprendre notre matériau pour le classifier. شنو عندنا لي بارامتر دو كومبورتمون ميكانيك. فهمتي؟ عندك ثلاثه ديال الحوايج، عندك لا ريزيستانس على لا فراغمونطاسيون، لا ريزيستانس على ليزور ولا فريابيليتي. لا ريزيستانس على لا فراغمونطاسيون بحال غادي تقول لي شوك داك الماتيريو شحال غادي يريزيستي للدق، فهمتي بوحدو بدون استعمال مثلا شحال غيريزيستي للدق، شحال الماكس ديالو. وكاينين لي زيسيل اللي كيبينو لا ريزيستونس تاع ليزور كيف ما هي مفهومه. غندوزو للبارامتر الثالث اللي هما لي بارامتر ديتا ادغيك. فاليطا ادغيك ديالو فهو تقريبا مشابه